ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده في اسرار وفوائد يا جماعه هنتكلم عن حاجه انتوا كلكم بتحبوها. النهارده هنتكلم عن القهوه. قبل ما اتكلم عن الدراسات بتاعه القهوه والفوائد بتاعتها اللي منشور عنها دراسات زي ما احنا متعودين، الاول هنتكلم في فقره المعلومات العامه عن المعلومات العامة بتاعت القهوة، معلومات جميلة هتعجبكم جدا. وبعدين بعد كده هنتكلم عن الدراسات والفوائد وتأثير القهوة على صحتنا ونشربها امتى وما نشربهاش امتى إلى آخره. أول معلومة إن القهوة والشاي أكتر المشروبات استهلاكا في العالم قبلهم المية بس. يعني المية، تخيل المشروبات على وجه الأرض، أول حاجة المية، تاني حاجة القهوة والشاي. اكتر المشروبات استهلاكا في العالم بعد الماء على طول. يبقى ده رقم واحد. رقم اتنين، ما ينفعش ان انت تقوم ابدا الصبح من النوم اول حاجه تعملها، طبعا احنا متعودين وقلنا الكلام ده وشرحنا الكلام ده في الحلقه بتاعه الميه. اول ما تقوم من النوم تشرب ميه، ده اول حاجه تعملها. بعد كده بتاخد الفطار بتاعك، والفطار بتاعك لازم يكون فيه برتقانه، ومع البرتقانه كوبايه قهوه. ليه؟ البرتقان فيه فيتامين سي، فيتامين سي بينشط الغدة الدرقية، والقهوة بتنشط الغدة الكظرية، فتبتدي يومك ذهنك صافي، فايق، قادر ان انت تستوعب الصداع اللي هيحصل فيك طول اليوم من العيال من الشغل الخ يعني. فانت تعود اول ما تقوم من النوم لازم فطارك يكون فيه كوباية قهوة، ولازم فطارك يكون فيه برتقانة، لازم. وقلنا الكلام ده في حلقة البرتقان لو تفتكروا، خشوا في الحلقات القديمة يا جماعة تعجبكم. المعلومة رقم 3، انت ممكن تستفيد من القهوة بانتظام وبفوائد جامة بدون ما تعمل لك امراض. يعني الامراض في القهوة يا جماعة اللي بيأفور في شرب القهوة بيشربها كتير جدا، لكن لما انت تشرب من 3 ل 4 كاسات قهوة في اليوم او فناجين قهوة في اليوم على حسب انت بتقول في الخليج كاسة او في مصر بنقول فنجان، ما عندكش مشكلة، ما تعملكش مشاكل. بالعكس ده هي بتساعدك جدا في علاج السكر النوع الثاني او في السيطرة على السكر. تفقدها حرام، فوائدها حلوه جدا، بتساعدك ان انت ما يجيلكش زهايمر عشان حضرتك دماغك ما تطرش والذاكره بتاعتك ما تطرش. واحنا اتفقنا انت تخاف على نفسك في موضوع الزهايمر ده امتى؟ اول ما تلاقي نفسك نسيت الفلوس. انت حاجتين في الامراض النفسيه تقلق على نفسك فيهم جدا. اول حاجه اما تلاقي نفسك بتنسى الفلوس، تاني حاجه اما تلاقي نفسك بتكلم نفسك ما تقلقش، ده العادي. يعني لو انت بتكلم نفسك وعمال بتتكلم كده مع نفسك عادي جدا. تقلق امتى؟ لو انت مثلا بتكلم الدولاب رد عليك الدولاب، لا لازم تيجي تتعالج نفسيا كده، انت عندك مشكله لازم تتعالج. فطول ما انت بتكلم الدولاب ده العادي، ما فيش قلق، ده العادي بتاع كل الناس. الدولاب رد عليك، لا تعالى تعالج نفسيا على طول. بتعالج الشلل الرعاش، بتعالج الكبد الدهني، ممتازه جدا طبعا. الكبد هي صديقه الكبد، والحقنه الشرجيه بتاعت البن مشهوره جدا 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 في علاج الامراض بتاعه الكبد وخاصه كسح الصفرة. بتعالج الاكتئاب، بتقوي كمان عضلة القلب. هنشرح النهارده الكلام ده في القصة بتاعة القهوة وعلاقتها بعضلة القلب. المعلومة رقم 4 في فقرة المعلومات العامة بتاعتنا، إن القهوة اسمها قهوة لأنها تقي شاربها الطعام والنوم. يعني أنت لما بتشرب القهوة بتاكل قليل، بتاكل أقل، لأنها بتسد النفس شوية، وطبعا بتفوق فما بتنامش. وإحنا عندنا في اللغة العربية الراجل قليل الطعام احنا بنسميه قد اقهى. يعني هي اسمها قهوه لان انت بتاكل قليل، فانت قد اقهيت يعني خلاص. قد اقهى يعني الطعام بتاعه قل او لا يشتهي الطعام. المعلومه رقم 5، ان القهوه اصلا اكتشاف يمني، حتى هي اسمها يعني البن العربي اللي هو القهوه رقم، او حبوب البن رقم 1 على وجه الارض، اللي هي اسمها الحبوب بتاعه البن العربي اللي بتطلع طبعا من اليمن، وهي اكثرهم سعرا بالمناسبه يا جماعه. يعني اللي يفهم في القهوه بقى، في انواع يعني قذره كده اي كلام، اللي هي بتتباع في اندونيسيا وماليزيا والكلام ده،
والبن العربي ده رقم واحد. يعني اللي يعمل لك قهوة بن عربي بجد ده يعني كوباية قهوة ما حصلتش بجد يعني. ولغاية دلوقتي الجماعة الطليان اخترعوا اللي هي القهوة اللي هي الموكا. الموكا دي اصلا طالعة من كلمة يمنية من مدينة المخا اليمنية، لان احنا عندنا في مدينة في اليمن تصدر القهوة اللي هي المينا اسمها المخا، والموكا طالعة الجماعة الطليان طلعوا كلمة موكا منهم، اللي هم يعني ايه الحتة اللي احنا بنجيب منها، فدي قهوة موكا وقهوة يمني. اسمهان غنت للقهوة. يعني انا عاوزكم ان انتوا تخشوا تشوفوا على اليوتيوب وتخشوا تقروا الكلمات بتاعت الاغنية دي وتخشوا تسمعوا الاغنية دي حلوة الصراحة. يعني اسمهان قالت ايه؟ يا من يقول لي قهوة، يعني اللي يحبني اسقيه بايدي قهوة، اعمله كوباية قهوة بايدي يعني، انا قهوة انا قهوة. الاغنية جميلة جدا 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 جدا، لازم تسمعوها. يعني من اغاني التراث الجميلة جدا جدا جدا. لازم تشرب مع القهوة دايما مية، يعني ما تشربش كوباية القهوة الا يكون جنبها كوباية المية، او فنجان القهوة الا جنبها كوباية المية تسندها، لان القهوة فيها مشاكل. القهوة بالدبل بول، فانت محتاج ان انت تعوض السوائل اللي انت هتفقدها مع كوباية القهوة او مع فنجان القهوة. والحاجة التانية كمان القهوة بتصفر السنان شوية، هي والكركمين يعني الاتنين بتصفروا السنان جدا. فانت محتاج تشرب مية بعد القهوة عشان كمان موضوع الصفار بتاع السنان ده يقل شوية، وكمان عشان موضوع اللي هو اضرار البول تعوض جسمك بالسوائل. في اندونيسيا، وانا شفت الكلام ده بعيني وعشت فترة في الدول بتاعت شرق اسيا. اندونيسيا دايما بيشربوا القهوة مع فطر ريشي. ليه؟ فطر ريشي من الفطريات الجميلة اللي بتهدي القلب وبتهدي العصب بتاع القلب وبتهدي الاعصاب وبتخليك اللي انت تستفاد من القهوة وتفوق بدون ما تتوتر، لان بعض الناس لما بيشربوا القهوة بيحصل لهم توتر عصبي. الريشي لو انت خدته مع القهوة هتفوق وفي نفس الوقت مفيش توتر عصبي ولا حاجة، فتستفاد من النقطة دي. في ناس تانيين عسل كده في اللي هم الاتراك وهم مشهورين جدا بالكاس البن بتاعهم او فنجان البن بتاعهم، يحطوا على القهوة بقى اللي هي التحويجة الجميلة بتاعتهم اللي فيها قرنفل وحبهان، عشان تخلي القهوة كمان تظبط لك الجهاز الهضمي. لان انت القهوة التركي دي معمولة ان انت تشربها بعد الاكل، فما تشربها بعد الاكل ايه يعني معدتك ترتاح وفي نفس الوقت كمان تفوق، يبقى ضربت عصفورين بحجر واحد. يلا نخش بقى في الدراسات زي ما احنا متعودين. القهوة بتعالج 115 مرض، منشور عنها 179 دراسة. 179 دراسة يا جماعة. البن من النباتات الطبية القوية جدا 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 جدا. ليه 40 تأثير جيد على الجسم؟ زي ما احنا قلنا، صاحب كوباية القهوة، صاحب فنجان القهوة، بلاش يا جماعة 20 كوباية في اليوم. انت ليك من 3 ل 4 فناجين، ويا حبذا ما انت تشربهم بن افضل من، اكيد السؤال ده انا هسأله، افضل من الكابتشينو، افضل من القهوة اللي هي سريعة التحضير، افضل من الكلام ده كله. لان القهوة ذات نفسها المادة الفعالة ذات نفسها بتبقى افضل ما انت تستخدم الحبوب وتغليها وتعملها بالطريقة اللي هي احسن طريقة طبعا في العالم اللي هي الطريقة التركية. فيا ريت اللي انت تبقى تعمل كده، واللي انت تبقى تستخدم دايما البن بحاله وتغليه على نار هاديه كده زي ما احنا بنعمل على السبرتايه، وتشتغل كده وليك 3 4 فناجين في اليوم بلا مشاكل اطلاقا. هتسمع الكلام ده في الدراسات زي ما هنحكي النهارده. اول دراسه في 6 نوفمبر 2016 في نيويورك. بالمناسبه وانا رحت امريكا وقعدت في وسطهم فتره. نيويورك، وانت في المطار بتاع نيويورك، واي حد بينزل المطار عارف الكلام ده كويس جدا، في الاعمده بتاعه المطار بيبقوا حاطين احصائيات عن نيويورك. الناس في نيويورك او اهل نيويورك يعني واهل امريكا واهل نيويورك خاصه من اكثر الناس استهلاكا للقهوه على وجه الارض، وان متوسط الفرد هناك بياخد من 2 ل 3 كوبايات في اليوم. فهي مقدسه هناك. عشان كده حتى الشركات اللي هي الكبيره بتاعت البن
زي النسكافيه وخلافه بيبقوا شركات الاوريجين بتاعها امريكاني، لان هم السوق ده رائج جدا عندهم هناك. وحتى الكافيهات المشهوره جدا زي ستاربكس وغيره مشاريع امريكيه، لان البن هناك مقدس في امريكا. طبعا عالم اعمال وعالم شغل وكده، بيبقوا محتاجين دايما هم ياخدوا حاجه ايه تفوقهم يعني. 6 نوفمبر 2016 في نيويورك في امريكا ان القهوه علاج جذري للكبد الدهني. اي حد عنده كبد دهني ابس تجحه كده، طب البن يساعدك، زيت جوز الهند يساعدك، زيت الزيتون يساعدك. دي اساسيات علاج الكبد الدهني، لازم تكون انت عارفها. ليك زي ما احنا قلنا من 3 ل 4 كوبايات في اليوم. واحنا قلنا الحقنه الشرجيه بتاعه البن بتفوق الكبد جدا. انا كنت بخلي المرضى اللي عندهم كانوا بيقولوا عندهم صفرة يعملوا الحقنه الشرجيه بتاعه البن كل يوم جمعه. كنت حتى بحفظها لهم كل يوم جمعه اعمل الحقنه الشرجيه، واعملها بتجيب 100 جرام من البن المطحون تغليه في لتر وربع ميه لمده ربع ساعه، وبعدين ما كده تصفي تحطها في جهاز الحقنه الشرجيه وتستخدمها بعد الفطار بساعه. اوعى ابدا تعمل حقنه شرجيه ابدا الا وانت واكل، لان لو عملتها وانت صايم ممكن تهبط لك الضغط ويغمى عليك في الحمام. الدراسة رقم 2 أغسطس 2011 في ألمانيا. القهوة الدارك تأثيرها أقوى من القهوة العادية. البن الدارك وانت بتشتري، انت عندك 3 درجات في البن اللي هو الفاتح والمتوسط والغامق. اشتري البن الغامق. اسمع دراسة الألمان بيقول لك اشتري البن الغامق. اهو عندك 3 درجات للبن وانت رايح تشتريه من عند الراجل بتاع البن. الغامق اللي تحت، المتوسط اللي فوق. قول له انا عاوز من اللي تحت الغامق، خد الغامق. اكثر فاعليه واكثر صحه من البن الايه الفاتح او البن الايه الوسط. طبعا ويا ريت تشرب القهوه حضرتك ساده. دوق طعم ربنا، دوق حاجه ربنا، بلاش حوار السكر زياده اللي هي الوسط اللي احنا بنسميها مظبوط. اشرب قهوتك ساده. انا بشرب القهوه ساده. دوق يا حبيبي، اتعود. والله لو اتعودت عليها اسبوعين انت بعد كده ما عدتش هتقدر اللي انت تشربها الا ساده. خلاص بعد اليوم ال15 الريسبتورز او المستقبلات بتاعه السكر عندك في اللسان ما عادتش هتستقبل القهوه ابدا الا ساده، هتحبها ساده. اصبر عليها اسبوعين، خلي عندك صبر، خلوا عندكم صبر شويه يا جماعه. طيب القهوه الدارك او القهوه يعني اللي احنا قلنا غامقه بتجعل الكبد قادر على امتصاص فيتامين ه اللي هو فيتامين اي. تاني، اقوى فيتامين على وجه الارض بيحافظ على الكبد، وتاثيره على الكبد اقوى من الميتفورمين اللي هو السيدوفاج والجلوكوفاج. وبينعم البشره، بيخلي البشره ناعمه وصحيه. وكمان بيمنع امراض المناعه الذاتيه وبيمنع دهون الكبد. الدراسه بتاعت المانيا متوافقه جدا مع دراسه امريكا، وبتقول لك ان فيتامين ه اللي موجود اكتره المصدر رقم 1 موجود في زيت جوز الهند، في زيت انا اسف جنين القمح، ده المصدر رقم 1 لفيتامين اي. يليه زيت كبد الحوت. الزيوت الطبيعيه دي او فيتامين ه حتى لو انت هتاخده كسبلمنت ايا كان مصدره، ان القهوه او البن الغامق بيخلي فيتامين ه يتمثل في الجسم ويجيب نتيجه اعلى واعلى واعلى. لو انا باخد حبايه فيتامين ه عشان انعم بشرتي ولا حاجه، اخد معاه كوبايه قهوه من الغامقه. وانه بيساعد الجسم كمان في تمثيل وحرق الدهون وعلاج السمنه. يعني انا لو بستخدم فيتامين ه او فيتامين اي عشان اعالج بيه السمنه المفرطه وعلاج الكبد الدهني، معاه كوبايه قهوه على طول تكون بن غامق. الدراسه رقم 3 في 30 يناير 2017 في كوريا. وكوريا من الدول برضو الكافيهات فيها منتشره جدا جدا، ويعتبر البيزنس رقم 1 بعد البيزنس رقم 2، والبيزنس رقم 2 بعد كده اللي هو بتاع الصناعات الغذائيه، ويلها طبعا الصناعات بتاعه الالكترونيات. انا رحت كوريا وقعدت في سيول برضه فتره، واتعلمت منهم بالمناسبه الموضوع بتاع استخدام سم النحل واللدغ بتاع النحل بقى والكلام ده انا اتعلمته على ايد الجماعه العتاوله بتوع كوريا الجنوبيه. الناس دي كانت بتعمل عجايب هبقى احكي لكم ان شاء الله لما نيجي نتكلم عن منتجات النحل. 4 كاسات من القهوه يوميا قادره على منع الجلطه خاصه للسيدات. حلو. انت كست فاكر في الحلقه بتاعه الشوكولاته قلت لك ايه؟ قلت لك الشوكولاته بتمنع ايه؟ بتمنع تكوين الجلطه. انت عندك النهارده نفس القصه. القهوه او
فنجان القهوه 4 فناجين في اليوم، لو انت عندك عيال مؤذيه، جوزك مطلع عينك، عشان ما تقوليش الكلمه بتاعت انا هيجي لي جلطه منكم العيال يعني، او ممكن تكون شامله شامله جوزك، فما تتحججيش. انت يا سيد الكل بعد اذنك هات لي ست الكل بن في البيت، وهي حبذا لو تجيب لها بن غامق، وهي حبذا لو هي خلاها تشرب البن ساده، ولا ليك عندي 4 فناجين، حطها في الميزانيه بتاعت الشهر، ولا ليكي في اليوم عندي 4 فناجين، ما اسمعش منك كلمه هتجيبوا لي جلطه، لان مش هتحصل. 4 فناجين بن في اليوم ان شاء الله قادره على منع الجلطه، سواء الرجال او السيدات، والستات اكتر، لان طبعا الستات انتوا عارفين بعد سن ال 45 وبعد انقطاع الطمس يعني بيكون الست اكثر عرضه للقصه بتاعه الجلطه. الدراسه رقم 4 27 ابريل 2017 في الدنمارك. الدراسه دي قتلت خرافه دايما البنات بيكتبوها لي في التعليقات، انا نفسي اعرف جايبين الكلام ده منين. ان يا دكتور احمد، انا رحت للدكتوره او رحت للدكتور وقال لي ما تشربيش قهوه، اصل القهوه بتاثر على الخصوبه. انتوا جبتوا الكلام ده منين؟ انتوا بتجيبوا الكلام ده منين؟ بتجيبوا المعلومات دي منين؟ ده لسه هصدمكم النهارده بدراسه ثانيه قسما بالله. بتجيبوا الكلام ده منين؟ احنا عاوزين نقول الكلام ده بناء على دراسات وليس اجتهادات وليس اراء غريبه. والاراء القديمه بقى نمسحها كده باستيكه، زي الراي بتاع السمنه مضره، السمنه البيضاء طبعا، لا ضيف بقى عليها الدنمارك بتقول لك ان القهوه ما بتاثرش على الخصوبه بتاعت البنات، بالعكس. شوف بقى الدنمارك عملت لك دراسه احصائيه ظريفه، قالت لك ان القهوه بتزود الخصوبه، وان الستات اللي بيشربوا قهوه بانتظام فرصتهم 1.5 مرة اعلى من الستات اللي بيشربوش قهوه في الخصوبه، فاللي هم ان شاء الله تخلف، او اللي هي تبقى تتلقح الحيوانات من تلقح البويضات عندها. طيب يبقى نشرب قهوه وما نخافش، ومفيش حاجه اسمها القهوه بتاثر على الخصوبه، مفيش الكلام الفاضي ده. اشربي قهوه عشان تفوقي، عشان ما يجيلكش جلطه وما يجيلكش صداع يا امي، الصداع اللي بيجيلك الصبح بتاع كل يوم ده قايمه دماغك قد كده، اشربي قهوه جميله. الدراسه رقم 5 25 سبتمبر 2011 في امريكا، ان القهوه عليك جذب الاكتئاب، والكلام برضو موجه للستات. صداع لا، اكتئاب لا، ها مفيش اهو، مش هيبقى في نكد خالص، لا صداع ولا اكتئاب ولا جلطه، والخصوبه بتزيد، مالكش حجه. 4 فناجين قهوه. الدراسه رقم 6 في 1 يناير 2004 في كندا، والدراسه دي بقى برضه نفس القصه، يعني مسحت المأساة الآدمية والخرافات اللي بتتقال ان البن بيعمل نقرس او البن بيزود النقرس، ان القهوه بتسبب النقرس. بالعكس، لا، الدراسه بتقول لك بتاع كندا في 1 يناير 2004 ان البن بيساعد على تقليل ارتفاع اليوريك اسيد في الدم. انت لو عندك نقرس لازم تعرف منشأ النقرس يا حبيبي. النقرس سببه الاساسي هو دهون الكبد. طبعا احنا مش بنتكلم عن المرضى اللي عندهم نقرس بسبب بياخدوا مثلا كيماوي، موضوع تاني خالص، كيماوي للسرطان، او مثلا المرضى اللي عندهم فشل كلوي فما عادش عندهم قدره على اخراج بلورات اليوريك اسيد وتمثيلها، ده موضوع تاني خالص. انا بتكلم على الناس اللي هم عندهم نقرس بسبب متلازمه الايض، اللي هم الناس العاديه اللي بيمثلوا 99.9 من 10 للمرضى اللي عندهم نقرس بجد. دول انت حضرتك عندك نقرس لان حضرتك عندك دهون على الكبد. اليوريك اسيد علامه ارتفاعه، علامه من علامات ارتفاع دهون الكبد او وجود دهون على الكبد. اول ما يحصل لك نقص اليوريك اسيد حضرتك يعدي ال6، طبعا في فرق، وانا بشرح الكلام ده في حلقه بالتفصيل، بين الهايبر يوريسيميا اللي هو زياده بلورات اليوريك اسيد في الدم، وحدوث الجاوت اللي هو النقص. مش لازم انا يكون عندي ارتفاع في اليوريك اسيد في الدم يحصل لي نقص، مش لازم، بس عامه ارتفاع اليوريك اسيد في الدم او ارتفاع البلورات بتاعه اليوريك اسيد ده، او الحمض بتاع الحمض اليوريك ده، دي ممكن تعمل مصايب تانية في الجسم، وانا كنت شرحتها في الحلقات اللي فاتت وقلت ليه ممكن تعمل تصلب في الشرايين. القصه مش قصه جاوت بس او نقرس بس، هو طبعا اليوريك اسيد عشان تقيل فبنزل الجاذبيه بتنزله تحت، بترسب فين؟ بترسب في الصباع الكبير بتاع الرجل. ودايما اللي بيبقى عنده ارتفاع في اليوريك اسيد في الجسم بيحصل له مشاكل في المفاصل، تلاقيه بيزور دكاتره العظم
او يحصل له التهابات ومشاكل في الكلى وحصوات على الكلى وتلاقيه بيزور طبيب الكلى. فانت خلي بالك، انت عندك لو انت عندك ارتفاع في اليوريك اسيد ممكن لا قدر الله تزور طبيب بتاع الكلى، طبيب العظم، طبيب الاوعيه الدمويه والقلب، لان كمان اليوريك اسيد بيأثر على الايه، على الاوعيه الدمويه بتاعتك وعلى القلب بتاعك. فانت خلي بالك لو انت عندك نقرس ما تقلقش، لو ما بترفعش النقرس. اللي بيرفع النقرس بجد الفركتوز اللي موجود في الكاتشب واللي موجود في المايونيز. اللي بيرفع اليوريك اسيد في الدم النقرس هو النشويات زي الرز، البطاطس، القمح والسكر. دي كلها حاجات هي اللي ممكن ترفع بجد اليوريك اسيد. فانت خلي بالك، سيبك من الخرافات بتاعه القهوه بترفع اليوريك اسيد، مفيش الكلام الفاضي ده. ما انت بتبطل القهوه اليوريك اسيد بتلاقي عالي برضه. لا بالعكس، اليوريك اسيد بينزل مع القهوه والكلام ماشي مع بعضه والابحاث متناسقه مع بعض. امريكا بتقول لك بيعالج الكبد الدهني، فبما ان الكبد هو مسؤوليه رقم 1 في تخفيض اليوريك اسيد في الدم، فلذلك القهوه بتنزل اليوريك اسيد. والابحاث متوافقه مع بعض. المانيا بتقول لك ان القهوه بتزود امتصاص فيتامين ه، فبالتالي اما امتصاص فيتامين ه يزيد، شيء عقلاني جدا برضه الكبد يكون قوي فينزل اليوريك اسيد. فالكلام عقلاني ماشي مع بعضه، ماشي مع بعضه. ما تجيش بقى تقول لي اصل مش عارف ايه، واي حاجه بفلقتين واي حاجه بفلقه والكلام العبط ده. 7 يناير دراسه رقم 7 في 1 فبراير 2009 في اليونان، ان القهوه بتقوي قلبك الشمال. اسمع النقطه دي. احنا عندنا قلبين، احنا عندنا قلبين مش قلب واحد. انت متخيل اللي هو قلب واحد؟ لا، احنا عندنا مضختين، المضخه الناحيه اليمين والمضخه الناحيه الشمال. قلبك الشمال ده مهم جدا جدا جدا، او البطين الايسر ده مهم جدا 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 جدا، لان هو اهم نقطه عندك في القلب، لان هو اللي بيضخ الدم في جسمك كله، هو اللي بيضخ الدم في الشريان الاورطي، فبيغذي جزءك الفوقاني وبيغذي كمان جزءك التحتاني. فلو انت عندك اي مشكله او اي ضعف في الجزء الشمال من القلب، معناها ان انت الدوره الدمويه عندك كلها هتضعف، معناها يحصل لك ضعف في كل جسمك، ضعف في كليتك، ضعف في دماغك، ضعف في عضلاتك، الخ لان هو اللي بيضخ الدم لايه، لجسمك كله. القهوه، الدراسه اتعملت في اليونان بتقول لك ان القهوه بتقوي قلبك الشمال او الجزء الايسر من القلب اللي هو الايه، البطين الايسر. لو انت عندك ضعف عضله القلب هستأذنك نشرب من 3 ل 4 كوبايات قهوه في اليوم. وعشان خاطر سيادتك لو عندك في بعض الاحيان بيكون عند بعض مرضى القلب حاجه اسمها لا نظميه القلب اللي هي الاريزميا، فانت ممكن ان انت تشرب مع القهوه فطر الريشي. لو انا مش هعرف الاقي فطر ريشي انصحك ان انت تشرب نبات التليو، وانا بعمل عنه حلقه بالتفصيل. والتليو من النباتات الطبيه الجميله اللي بتعالج الدوالي بتاع الساقين، وبتعالج كمان القصه بتاعت لا نظميه الايه، لا نظميه القلب، وبتخفض ضغط الدم كمان. يا رب تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم. متنساش اللي انت تعمل لايك للفيديو زي ما احنا متعودين، متنساش اللي انت تعمل سبسكرايب للقناه او اشتراك في القناه، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد دايما. ولو ليك سؤال انا برد على التعليقات بنفسي، اكتب سؤالك في الكومنتات. وطبعا نكون مشكورين لو انت حضرتك شيرت الفيديو بتاعنا على الواتساب او على الفيسبوك. شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.